يا وحيد. ضروري شوي. هيك هيك بيعمل على المسرح، هيك بيعمل على المسرح. زقفة كثير كبيرة لإلهم. هلا ما في حدا على المسرح يبعد عنك الجمهور وين ال security؟ والاولاد. وين ال security؟ طب حرام عليك، عبطها بوسه. لا ما بخاف، هو دغري بيرفع ايده لو 7 عمرك حبيبي. لا بقلك تكون 7 على فكرة. جوانا كرك، برافو. تفضلي اقعدي please، اقعدي. بدك تقعدي حده. هلا بعد شوي كل شوي بتنطي بحضنه، اقعدي بس طيب okay يلا. معنا بيستا هلا. ايه بيستا، ليه بتحبيه للشامي هالقد؟ بحبك كثير من زمان، من لما خلقت. يعني قد ايه زمان هيدا؟ إيه؟ مامي قشطتني ال iPad وقشطتني التليفون وقشطتني كل شيء، عشان انا كنت عم بسمع كل الوقت صبرا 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 روحي وربي يعلم صبر. انا شو خسران. اي والله انا كمان بحبك كثير مثلها. اي والله والله بحبه كثير هذا الشامي. كله قلب، صرنا kindergarten في الاستوديو. عندك كثير معجبات مثلها، عندك اطفال كثير بيحبوك مثل بيستا. Yes الحمد لله. و ما بعرف اذا هن بيعرفوا قديش انا ممنون وقد بعرف انه هذا امتياز، انا يعني محظوظ فيه، انه في هذا العمر وهذا الجيل اللي هو كثير صعب يحب فنان. وعلى نقيض الامر اللي كنا عم نحكي فيه تماما، انه احنا ما عم نفهم كلماته بس الاطفال بيحبوه. هل اذا الاطفال اذكى؟ ما بدي رد، انا حاحتفظ بالرد لانه انت ضيفي وبحبك كثير. فينا بيستا هلا شفتيه وغمرتيه وكل شيء، شو بدك تساليه للشام؟ ولا حاجة، انا عايزه اغمر بس. لو عايزه اغمر بس. ها ليه؟ هلا من شوي سمعتك عم تقول انه مش مفكر تتجوز، بدك عروس شعرها اشقر ولابسه سبونج بوب؟ لونه اصفر؟ ايه ممكن. ايوه بعد عليك يا ويلي، يا ريت ما قلنا. يا اختي شوفوا لي لاقيين. اذا كنتوا ما بدكم تجيبوا اولاد صار اكثر يمكن. هلا بنصير ما بدنا ابدا. ابدا صح باميلا، غيرت لك.